السلام عليكم. بالنسبه للناس اللي باغيين يخدموا اون بيلون ولكن مازال ما عارفينش كيفاش يخدموا بالبلان كونطابل، يشوفوا معنا هذا الشرح البسيط اللي يقدروا نخدموا به اون بيلون بالضبط موديل نورمال. اذا هنايا في الصفحه 46 الصفحه 47 من البلان كونطابل عندنا في الموديل نورمال عندنا هنا البارتي اكتيف وعندنا البارتي باسيف. الوغ البارتي اكتيف مقسم على 3 اجزاء، وحتى بالنسبه للبارتي باسيف شنو هو الباسيف وشنو هو الاكتيف. بالنسبه الاكتيف اللي هما لي زومبلوا، داكشي ديال الشركه اللي تنستعملوه، يعني اللي دخلنا للشركه. وبالنسبه للباسيف اللي هو الريسورس اللي خرجنا اللي كنخرجوهم. الوغ عندنا هنا الاكتيف ايموبيليزي، عندنا فيه les immobilisations non valeur, les mots incorporés, corporés, financiers et l'état de convention. هادو كاملين كاينين في لا كلاس 2. الا مشينا نشوفوا لا كلاس 2 غادي نلقاوهم هنا في الكونط اكتيف ايموبيليزي. اذا كاع اي حاجه عندنا شريناها في لي زيمو غادي نلقاوها في لا كلاس 2. ها هما les IMO incorporés, les immobilisations corporelles, les immobilisations financières و les écarts de convention. les amortissements هادو مازال محتاجهمش حيت لهنا هادو هما باش تنخدموا. ودابا غادي نشوفوا الاكتيف سيركيلون. اكتيف سيركيلون اين كلاس. اذا هذا قلنا لا كلاس 2، هذا كامل لا كلاس 3 actif circulant. إذا فيه stock، فيه création de l'actif circulant، les titres et valeurs de placement اللي هما الأسهم. إذا نمشيو دابا لكلاس 3. إذا كيف كنشوف لا كلاس 3 عندنا stock حتى هو مقسم، وعندنا فيه الكرياسيون دو لاكتيف سيركيلون، لي تيتر هادو الأسهم، وهنا لي زيكار بروفيزيون مازال ما استعملوهمش. إذا كاع داكشي اللي عندنا في هنايا هو اللي كاين في الكلاس 3. وفي التريزوري ديما معروفه بلي بونك والكاس والشيك كيكونوا في لا كلاس 5. لا كلاس 5 كونط دو تريزوري، اذا هذا هو اللي كنستعملو في الاكتيف، كيكون فيه الشيك، لا بونك، لا كاس، هادو. اذا هادو ديال اكتيف تريزوري اكتيف. اذا دابا غادي نمشيو للباسيف. اذا هنا في الجهه ديال الباسيف عندنا فينانسمون بيرمانونت اللي هما عندنا الكابيتو كاملين، وعندنا البروفيزيون لي زيكار. هادو لا كلاس 1، هادو كاملين لا كلاس 1. الوغ غادي نمشيو لا كلاس 1. اذا كيف كنشوفوا هنايا عندنا لي كابيتو، عندنا الكابيتال سوسيال، عندنا لي كابيتو بروبر، لي ديت دو فينانسمون، عندنا البروفيزيون، عندنا لي زيكار، لي كونط دو ليفريزون. يعني كاع هادوكشي اللي عندنا هنا اللي عندنا في البيلون في الباسيف هما اللي كاينين عندنا في لا كلاس 1. بالنسبه للباسيف سيركيلون اللي هما لي ديت، هادو عندنا في لا كلاس 4 اللي هو هذا كونط دو باسيف سيركيلون او تريزور اللي فيه لي ديت دو باسيف سيركيلون. هادو هما باش تنخدموا في الباسيف الديت. بالنسبه لاخر حاجه عندنا في الباسيف اللي هما التريزوري باسيف، هو هذا كنخدموا به في كريدي ديسكونت، كريدي تريزوري، بنك تصور، ولكن الاغلبيه ما تنستعملوهمش، تنستعملو غير تريزوري اكتيف. واللي بغات تجي ساهله ويحفظها، الوغ هنايا واحد التلخيص بسيط فيه الاكتيف وفيه الباسيف. بالنسبه لي زاكتيف ايموبيليزي قلنا هما لي في لا كلاس 2. بالنسبه لي زاكتيف سيركيلون لا كلاس 3، تريزوري 5 والغيبريك بالضبط 51. يعني هذا كامل ديال 51. وفي الباسيف عندنا الفينانسمون بيرمانونت قلنا في لا كلاس 1، باسيف سيركيلون لا كلاس 4، والتريزوري لا كلاس 5، وبالضبط الغيبريك 55 اللي هو هذا الغيبريك 55 ديال التريزوري باسيف. اللي مازال ما عرف شنو هذا الغيبريك كنقولوا لهذا اللي كيكون كبير هنايا هذا العنوان هو لا كلاس 5. هادو اللي كيكونوا صغار لي سو كلاس تنسميوهم لي غيبريك. الوغ كيف قلنا عندنا 55 عندنا فيها تريزور باسيف
rubrique 55. إذا نتمنى هاد المعلومات تكون فاتتكم شويه، ان شاء الله حتى نخدموا واحد لابليكاسيون وغادي نفهموا فيها اكثر ان شاء الله. في الفيديو الماجي لي زابليكاسيون اللي غادي نخدموهم غادي يكونوا بهذا الكتاب ديال لا كونطابيليتي جينيرال ديال كرياتور اسماعيل قباج وسعيد يوسف اللي مازال ما عارفينهمش. بصراحه هذا الكتاب فيه لي زابليكاسيون متنوعين وغادي يفيدونا ان شاء الله. نتمنى نكون فدتكم وشكرا.